عسلامة. دونك اليوم reprise des vlogs. En fait عندي برشا ما فلوجيتش. توا سي 15h نورمالمون رانا خرجنا من الصباح. دونك انا وما كنا باش نخرجوا الاولاد مي جي يو ان كا دورجونس دوكو ما خرجناش. اون الي معناها باسي لا جورني الكل اليوم لبرا هكا ساعات طلعنا دونك خرجوا الاولاد وكل نعديو النهار لبرا نفطروا لبرا وكل حتى لليل. دونك قلت لها شانجمون دو بروغرام. انا بطبيعتي نحب نمشي نقضي. دونك اون ا ديسيدي باش نمشيو الكارفور نتاع المرسى. دونك باش نمشيو نفطروا نورمالمون خاطر توا فطرنا الزوز vu que معناها البروغرام a été changé وكل. دونك باش نفطروا نورمالمون دونك ناكلوا حاجه احنا والاولاد ومن بعد نعملوا دوره في كارفور. دونك نورمالمون جو في pouvoir vous filmer des séquences وكل في كارفور بالسرقه خاطر نورمالمون les appareils photo وكل donc c'est interdit في les grandes surfaces mais bon شنو اخر voilà donc اقعدوا معايا à tout à l'heure. دونك نعمل لكم ان بتي لوك بوك. باهي البول نتاعي هذايا خديته من ال سي وايكيكي عم ناول. جيلي هذايا نتاعي خديتها من سونتر فيل من حانوت في سونتر فيل سالتوني عليها برشا ديرنييرمون دايوغ هي ما عنديش برشا من اللي خديتها. هذايا يويو اجا من هون يويو اجا من هون صحي. هذايا سرويلي دونك جين نورمال سرويل نوار خديته من عند من ال سي وايكيكي زايده السي وايكيكي هذول السي وايكيكي فوالا. وهذايا سبدريه سترا ديفاروس فوالا الفي توش دو دوري من تالي نحبو على الاخر. وباش نوريكم الساكه نتاعي. دونك هذايا الساك نتاعي من عند ماركوس خذيته عندي حكايه عامين هكاكا اما الي توجور اون بون ايتا خاطر نستحفظ ياسر على ساك مان فوالا. دونك هذا هو اللوك بوك نتاع اليوم. احنا خلطنا الكارفور. قول عسلامه. بونجور منى. بونجور يويو. بونجور بونجور. قولوا عسلامه. احنا خلطنا الكارفور حاطين الاولاد في لي شاريو وباش نمشيو. بونجور دي بونجور. بونجور دي بونجور. بونجور. امونا عاد عمركم مريتو اول مره تراو امان. بعد طيب لك نعمل لكم اوتفيت يمكن سي با سور يمكن نعمل لكم اوتفيت نتاع الاولاد لوك بوك نتاع لبسه الاولاد. بي احنا داخلين كنا نجم نصور لكم الداخله تو نصور لكم فوالا à tout à l'heure. Donc يا جماعه malheureusement في كارفور j'ai pas pu filmer قالوا لي سي انتردي. دونك انا روحت ما عنديش برشا عندي حكايه ربع ساعه هكاكا من دخلت فرغت القضيه وقلت اوكازيون باش نوريكم شنو اللي خذيت باش ما يتعداش الفلوج هكاكا vu que je m'attendais لي انا باش نصور في كارفور الداخل فوالا. دونك لقيت بروموسيون في كارفور نتاع لي سوسيسون هذوما ما نعرفش كي تعرفوهم لي سوسيس هذوما فومي. انا شوي با ترو راهو الحكايات هذوما اما قلت نجرب لقيتها بروموسيون ثلاثه مع بعضهم. وجو كونت نعمل ان تي ديج بروشينمون نستدعى فيه الدار وكل. دونك قلت هاكم بزيت فوالا قلت ساعات كنعطي شي منهم الايات كنحبهم ولا انه نتصور اللي هو صعيب ياسر. هذايا من مزرعه جو بونس المارك نتاعهم لا مارك المزرعه فوالا هاهي فوالا. وهذوما اللو ب 3000 وحاجه حاسيلو في كارفور و 3 غراتوي. بون دات راهي توفى 2018 دونك غنيت عليها الحكايه هذه. باهي خديت دانيت شوكولا هذوما ايات يحبوا على الاخر. خديت له الابوار هذايا عمري ما جربته. نصبلو في البيبرون سورتو الصباح وكل سي بلو براتيك. نقوم باش نلقى وقت انا نحضر روحي نحطو في الشيز نتاعو في كرسي معني في كرسي نتاع الماكله نتاع الفطور وهكا نصبلو يقعد يضيع بها الوقت الياغورتا. كوا دوتر ما تقولوليش هاك الفازات نتاع ما تشربوش وما تاكلوش وفيهم هاك الفازات الكل خاطر راني نعرفهم و في افيك بريف. دونك خديت زيت هذا نتاع نجمه هذايا نحبو على الاخر الزيت خديته قبل نحسو موان فيه اقل غريسو وخفيف على الاخر في التطيب نتاعو يعني كوا في باش نعمل سلطه ولا حكايه فوالا. انا عندي ما قلت نزيد وحده. لقيت هذوما زاده لي جو براتيك على الاخر للصغار. خديت الايت والامونه فروتو بنينو من لا مارك ستيل
دونك من عند ستيل عملتهم جدد ابارامون كي دبوزه هما لا محل ماء وسكر راهو، اما ساعات هكا نعطيه جوست باش يضيع بها الوقت واللي يتبزع اكثر من اللي يتشرب. بغيف دونك خذيت دي جامبون من عند المزرعه، الحقيقه ديما ناخذ حاجات من عند المزرعه مع الدجاج وكيفازات الكل ديما ناخذهم من المزرعه، نحس اللي هما اقل في الدجاج وكل في دوطخ مارك نحس اللي ماهيش باهيه الدجاج نتاعو حاسب مش باهي. بغيف السكر هذايا جديد منعرفش دايوغ علاش عملوا سكر هذايا ديوان، منعرفش علاش ولاو ما عادش كان تعرفوا قولولي بربي اون كومونتير. باهي خديت لي طوماط سوريز هذوما، دونك هذايا الماركه اسمها بيرلا، منعرفش تونسيه والا لا، اون توكا ما نتصورش اللي هي تونسيه لا مارك ولا سو تريتونس خاطر الطوماط سوريز نورمالمون نجيبوها من برا. بغيف دونك فوالا دونك الفطور الصباح ساعات نعطي اليويو الصباح ولا نعمل بها لي تارت ولا حكايه. داير كان تحبوا نعمل لكم نهار دي ريسيت دو تارت قولوا لي دونك اون كومونتير. باهي خديت دي شوكولا الايات هذوم الكيت كات، خديت له هذايا ديما ناخذلو منهم الماركه اسمها تيفاني هذوما، والله مش خايبه ايات معايا في كوجين نقلبها الدنيا. خديت له برشا منهم حسيلو هما، خديت له كيما قلت لكم الكيت كات فوالا هذه نفس الماركه فوالا هذوما. شنو خديت دي ساك دو بوبيل هذوما الكبار، هذه الماركه نتاعهم خاطر نعرف سيغتينمون برشا تشريو لي سورتو توا ما عادش فما ساشيات وكل شيء. الحقيقه ساك بوبيل نوار مش حاطين فورما جيون، اما هذوما والله الكاليتي نتاعهم مش خايبه حتى طرف، دونك ركزوا فيهم وزيد مش غاليين، فيها 10 الباكو فيه 10 وب2000 وحاجه بارابور البرشا البليزيور مارك كيما كارفور وكل اودولا دو 4 دينار. فرانشمون دي ساك دو بوبيل باش يتلوحوا ابريتو نحسها كفر. بغيف دونك شنو اخر خديت كريم فريش، دونك خديت 3 بواط دو كريم فريش. خديت الدراع هذا نتاع رندا معرفش كان جربتوه، هنا جربته في رمضان بنين على الاخر وياسر يهبط لي كي الحليل حسيلو. قلت عندي قداش نحب ناخذ له طرف دراع الايات الصباح سورتو ساعات ما نلقى ما نعطيه. فريمون كان عندكم دي روسيت ولا حكايه قولوا لي صغار توا ايات معناها هذا العام ما شاء الله عام ونص، دونك توا نورمالمون ياكل كيما الصغيرات الكل. فوالا دونك خديت له الدراع هذايا خاطر خديته قبل جربته. خديت لاصوص ديسير هذايا نتاع سمارت شيف الكو شوكولا هذايا خديتها راهم في العاده ما ناخذهمش لي كو هذوما بالفازات خاطر ماكم تعرفوني الحبيت اللي تبع فيهم من الاول حكيت لكم قلت لكم راني جو سوي با ترو سكري الحقيقه. اما هذايا خديتها على خاطر فما روسيت ريتها نحب نعملها لكم، نحب نعمل لكم دي روسيت بروشينمون. خديت شويه خضره، خديت فرينه، خديت زبده جديده، خديت عظم فوالا هذايا هو فوالا. فوالا خديت هذايا زاده عندي قداش نحب ناخذها، عندي قداش ايه تقلبها الدنيا صدقوني. عندي قداش نحب ناخذها نتاعها فيك المال ايت شنو ايه اغيت ماما باهي سكر هذيك هذا s'il te plaît maman s'il te plaît merci beaucoup. خديت هذايا كما قلت لكم دونك فيك المان اينوكس الكاليتي نتاعها الحقيقه الماركه هذيا تحفونا راي سي اون مارك الموند وخديت منها قبل نورمالمون الموند كان جو مو ترومب با نورمالمون الموند في بالي الموند بغيف اكزاكتومون الموند جرماني دونك خديت منها قبل حاجات والكاليتي نتاعها على الاخر طياره. شيت منها المره هذه هذايا ديفوزور نتاع التي خاطر عندي قداش نحب ناخذو هذايا ومره هذه قلت سبع والله ما ناخذو كل مره حاسيلو في القضيه نقول ليه ها ما ناخذوش المره هذه قلت والله ما ناخذو. بغيت خديت شوكولاته هذه سعيد زاده للغوسيت اللي حكيت لكم عليها باش نعمل لكم جي في لو تور نورمالمون خديت كل شيء وريتكم بون الخضره مانيش نوريها لكم خاطر حاجه بازيك على الاخر بيان سور مانيش نوريكم الخضره والفرينه والعظم وكل فوالا. تو باش نمشي نعمل نيتواياج نتاع وجهي باش نبدل حوايجيات وباش نسكن معايا. باي باي. Hold me
close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. هاي ماما ماما فطورك ماما عشيك بابا هكا كيكا برافو يويو برافو ماما. Donc direction la salle de bain. توا باش نعمل نتواياج نتاع وجهي باش نحي المكياج نتاعي نعمل روتين نتاع الليل اللي تسمعوا فيه البرا يبكي مالوغوزمون على خاطر وحده، وانا اذا كان مخليهش هكاكا ما نجمش نصور. دونك نبداو ليتس جو. دونك اول حاجه نبدا بها باش نغسل وجهي. اول حاجه باش نستعملها هي الويل نيتوايونت هذايا، دونك كيما تراهم بالوجهي ومن بعد نحط منها نتاع ايكو فيلاج حكيت لكم عليها ديرنييرمون، قلت لكم طايره على الاخر. دونك ناخذ اون بانسي هنا في يديا و نغسل بها وجهي الكل. دونك كيما تراو elle nettoie super bien, alors là super bien le visage. دابا نشف وجهي باش نعمل لا كريم دو نوي، دونك جو في ريان ديكسيبسيونيل الحقيقه في الليل. دونك نشف وجهي، دونك هي elle nettoie super bien le visage كيما ريتو. دونك ما قعد لي حتى شيء براتيكمون حتى شيء، الوغ كو اليوم عامله بارا بابيير وعامله ماسكارا سورسيل ولا لاينر وماسكارا وكل شيء كيما تراوها. ما خفيت لي مش من العنايه. دونك توا جوست باش نعمل لا كريم دو نوي من عند كاليديرم. دونك هذه حكيت لكم عليها زيد قبل. دونك العباد اللي متعرفش نخليكم الفيديو اون بار دانفو نتاع لي كريم والكول نتاع كاليديرم اللي جوست سوبر هيدراتون. بونجور، شوفوا شعري في الصباح سيلولي. اليوم donc on est le 29 décembre. مازلنا كي قلنا انا ويات توا il est presque 9h du matin. فوالا دونك باش حاطه له فطورو. في العاده دابتود ناخذلو ياغورت ابوار كيما هكايا. استناو نحط لاباري فوتو. استنى ماما نركح لاباري. فوالا دونك العاده ناخذلو ياغورتا كيما هكا ونحطهيلو. هيا ماما هيا ماما هاي. فوالا دونك نصبيلو في البيبغون. صدقوني منعرفش الفلوق هذا شنو باش يكون فيه، شنو باش نعمل اليوم فيه. شنو اللي باش نعمل فيه، شنو اللي باش يكون فيه بالضبط. جو ني اوكين idée. mais je voulais vlogger خاطر عندي قداش je n'ai pas vlogué. قولوا لي بلا شعري حويلو الكوب وداتني سافا. تعرفوا ان لي كوب هذوما اللي يبداو هكا ان بو بلو سوفاج تبدا هكا شعر هايج وكل شي فيها، حبيت نحبهم على الاخر. معليش خاطر ça me change un petit peu la tête honnêtement. حبيت نوريكم جوست ليتا متاع الدار البارح ايد كيف خلاها. باش نوريكم كيفاه ليتا متاع الدار كيفاش في الليل. جو نافي اوكون انفي بالرسمي باش نلم الدنيا. دونك فوالا شوفوا الدار
كيفاش وهذاك سيويو شفتوا لي جوي نتاعو بارتو. الوغ لا بارتو نتاعو. يويو قول بونجور. دي بونجور ماما دي. قول بونجور. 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 حبيت نهبط لتونس اليوم. ما نعرفش العشية شنو البروغرام. بلكش نكلم ماما تجي بحذايا. حسيت جوني اوكين ايدي. نحب نعمل فيديو انا وماما. عندي قداش لحح بها. حسيلو كل يوم تقعد فيا كل يوم تقعد فيا اللي باش تجي وكل يوم ما تجيش. ساشون كو ما تسكن ادو بام بحذايا راهو معناها نتاع 10 مينوت هكاك هكا 10 مينوت ابي. ماهيش بعيده برشا. انا حليت شويه شبابك باش تتلسم الدار على خاطر البارح ما حليتش شبابك. فوالا. تسالوا فيا بربي على البيرسينغ. عملتها عند حنان. الباج نتاعها اسمها بلينك بيرسينغ. تلقاوها اون بار دافو. نخلي لكم اللين. قولوا لها دو لا بار دو انوشكا خاطر تفاهمت معاها وقلت لها يجيوك دو ما بار وكل شيء افرح بيهم. فوالا دونك ما عملتش معها بارتناريا على الحقيقه اما تفرح بكم بقدره ربي. سينو انا اليوم ميناج باش نمشي للكوجينه. عندي طرف معون باش نغسلو. عندي نمشي نعمل الفرش الساعه قبل نتاع البيت. لازمني نلمو. ظلمت شويه لهنا خاطر في الكولوار. البيت زاده داخله بعضها لهنا دونك لازمني نعمل البيت. فوالا. ندخل الكوجينه نبدا مفجوعه على خاطر نعرف اللي ايد باش يخلط ورايا وباش يفرت لي الدار وباش يفرت لي سورتو باش يفرت لي. عندي قجر في الكوجينه فيه حكك حسيت وين ما فهمتش عليه معوجه واحده. فوالا فين يدخل يفرت الدنيا الكل. دايوغ كان تحبوا كيتشن تور بربي قولوا لي. اذا كان تحبوا كويزين تور قولوا لي ديما تطلبوا مني باش نعملكم روم تور وكل شيء ولا الهام تور. شوف هذاك الكل محلنا هنا ما حبيتش نحلو خاطر بارد على العيد. ما نشرت البارح الحوايج حبيت نتفقدهم اسكو شاحوا ولا لا. والله شاحوا. Je ne mets pas de sucre d'habitude في ce genre de tisane donc هذاك علاش ما لقيناش كسكر. انا تو باش نمشي ناخذ واحده يويو شويه نشرب تيزانتي نسوق شويه نشوف شنو باش يعمل. مي با لا كلامي ولدي نعرفو راهو كي يتحط لي كيلكو بار كي يغفل عليا ما نعرفش عاد نحطو. باش نمشي نشوف شنو يعمل. وليدي عاقل. وليدي عاقل. انا شنو تعمل يا مامي؟ خليش في القاع ماما. قوم يا ماما قوم. هاي جاي شنو تحب؟ هزك هاي جا نهزكيش. استنى نصفيو الكاميرا. فوالا
ها يويو لي جوي نتاعك بارتو عندك شعر في وجهك تاعي جناحية كيف c'est pas du tout facile c'est pas du tout facile شعر متاعك أما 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 هي شنو تحكي شنو تقول ليه هكا تعملوا لهم عندي برشا je n'ai pas été invitée à des événements d'ailleurs je ne sais absolument pas pourquoi peut-être parce que j'ai arrêté au niveau de YouTube donc à un certain moment je ne sais absolument pas d'ailleurs même Ena je n'ai pas bougé j'ai rien fait c'était très difficile de gérer entre les maison et YouTube donc un peu au niveau على طول العام je veux dire donc malgré ça j'ai pas vraiment arrêté à 100%. De temps à autre je faisais une vidéo quand je trouvais un peu de temps libre ou quoi je filmais donc mais quand même j'étais très absente pendant cette période voilà donc elle n'a pas de programme pour la journée actuellement. Ce que je vais faire, j'ai pas acheté de produits depuis quelques temps aussi. Donc Rodwa peut-être Amounaji Amounaji والرحمة Amounaji والرحمة Amouna إيش أنا أحيل كبوتك هاي ونحكي لك بوني هيا Ça y est donc je viens de filmer une vidéo أنا وما وتوا مازالت كي روحت هي وأمونة شنو آخر voilà donc هي vient de rentrer وأنا normalement الفيديو اللي صورتها أنا وياها ضربت هي آخر فيديو في 2017 voilà donc أنا ما بقى لي كنمشي نقول لكم à demain في فلوق جديد bisous bye bye. Bonjour, شنو أحوالكم؟ j'espère que vous allez bien. donc اليوم نهار جديد في الفلوق اليوم ما جبتش شعري خليته هكايا وايف كل شيء باش نشوف سكو سا دون ما حبيتش نجبدو الحقيقه نحكي لكمش على الايتام تاع الدار ايد كيف مخليها من البارح لليوم دونك اليوم باش نخرج انا وعيد باش نمشيو انا وعيد دابور نفطرو من بعد نمشيو نقضيو حاجات ناقصه للدار ما قضيتش كل شيء ديرنييرمون دونك فما حاجات قعدوا ناقصين شنو اخر نورمالمون بعد نمشيو لدارنا اليوم اكسبسيونيل فوالا دونك ايد كومونس ا بلوري انا نشوفكم من بعد في الشارع ا توت ا لور. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah. وصلنا ماغازان جنرال هيت شو We'll go through the wastelands. عند منى موتي منى واش ديري فوق راسك شو يويو منى احنا نطرشيكم برشا على غادي ما يمكن 70 يلعب مع يويو اي برافو اوبا قوم
نعطيك غوا. هاي قوم طماع، قوم هاي قوم توجع فيه. بوسوا، يعطي بيزو، اعطي بيزو بيبي، اعطي بيزو، يعطي بيزو بيبي. طلع فوقه يزيك هوا يا توجع فيه خويا. قوم برافو برافو امونا، برافو يويو. يا جماعة أنا توا عندي برشا عملي خلطت للدار أنا وآيات. بدلت حوايج آيات، عشيتو ورقدتو. جو فيناليزي الفلوج متاع اليوم. نعرف ما كانش الكونتوني فيه برشا حاجات، اما je voulais être bref. حبيت هكا معني je voulais vous faire un vlog, je voulais quand même filmer. دونك كان عجبكم الفلوج تاع اليوم ما تنساوش تعملوا لي لايك على الفيديو، ما تنساوش زيدا دو كومونتي. انا نبوسكم برشا ونقول لكم très bientôt في فيديو جديده. بيزو باي باي. And we'll grow in number. Few